السلام عليكم. إذا لم تتزوج حتى الآن فعليك مشاهدة هذا الفيديو إلى النهاية. أنشدت بسم الله ثم الحمد له فالله أهل الحمد إن الحمد له. من القرارات المهمة التي يتخذها الإنسان في حياته اختيار الزوجة شريكة الحياة أم الأولاد، لأن مستقبل حياته مرتبط بهذا القرار. وبما أن الأفلام والمسلسلات دفعت بكثير من شبابنا لاتخاذ قرارات خاطئة ومستعجلة مغطاة بكلمات رنانة وشعارات مزيفة كالصداقة والإعجاب والحب والعشق والغرام وما إلى ذلك، لأن هذه الشعارات لا يعتمد عليها البتة لاتخاذ قرار مهم جدا كالزواج. وفي هذا الفيديو سنذكر 8 نقاط مهمة لو راعيتها حصلت بإذن الله على زوجة مثالية. أولا، الصلاح. تزوج شاب فتاة بعد أن أحبها وأحبته، وبعد أشهر من الزواج فوجئ بعلاقة غير مشروعة لزوجته مع جاره. ترى ما فائدة هذا الحب هنا؟ أيكفي الحب وحده دون صلاح المرأة أم لا بد من المرأة الصالحة التي تحفظ عرض زوجها وماله؟ وقد يظن البعض أن المراد بصلاح المرأة حفاظها على صلاتها وصومها وأورادها فقط، لكن حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم يضيف معاني 4 في وصف المرأة الصالحة. قال صلى الله عليه وسلم: ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله عز وجل خيرا له من زوجة صالحة، إن أمرها أطاعته، وإن نظر إليها سرته، وإن أقسم عليها أبرته، وإن غاب عنها نصحته في نفسها وماله. لهذا فلتعلم كل امرأة مسلمة أن صلاحها يكون بطاعتها لزوجها وبتجملها له وببرها يمينه وبحفظها لنفسها وماله في حضرته وغيبته، إضافة إلى حفاظها على صلاتها وصومها وأورادها. ثانيا، الوعي. اختر زوجة واعية لتريحك في زواجك، والمرأة الواعية هي التي تدرك شيئا من تدبير المنزل وشيئا من الحالة الاقتصادية وشيئا عن تربية الأولاد وشيئا عن رعاية الزوج وشيئا عن الثقافة العامة، ولها محكمات عقلية مقبولة، لأن الزوجة إن لم تكن واعية أوقعت نفسها وزوجها في مشكلات كثيرة وأساءت إساءات كبيرة من حيث تدري أو لا تدري، كما في حديث الجونية التي طلقها رسول الله صلى الله عليه وسلم لأنها لم تكن واعية. فعن أبي أسيد الساعدي رضي الله عنه قال: تزوج رسول الله صلى الله عليه وسلم أسماء بنت النعمان الجونية، فأرسلني فجئت بها، فقالت حفصة لعائشة: أخضي بها أنت وأنا أمشطها. ففعلنا، ثم قالت لها إحداهما: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يعجبه من المرأة إذا دخلت عليه أن تقول: أعوذ بالله منك، فقال بكمه على وجهه فاستتر به وقال: عدت بمعاد. ثم خرج علي فقال: يا أبا أسيد ألحقها بأهلها، فكانت تقول: ادعوني الشقية. لكن أليس في هذا الطلاق قسوة وشدة؟ الجواب نعم، وهي شدة في محلها، لأن غرفة قيادة الطائرة مثلا لا يصلح أن يدخل إليها طفل صغير، لأنه قد يخطئ خطأ يهوي بالطائرة في مكان سحيق، فلا بد من إخراجه سريعا بحزم وشدة، ولو بكى أو حزن أو كسر خاطره. ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائد أمة، لا يصلح أن يدخل إلى غرفة قيادته إنسان بلا وعي، لهذا كان هذا الطلاق الحكيم منه. لكن يبقى السؤال المطروح: كيف يعرف وعي الفتاة؟ الجواب من خلال مناقشة موضوع معين وإلقاء عدة أسئلة مفتوحة يتعرف بها وجهة نظرها في الحياة، ومن خلال أجوبتها سيبدو لك عقلها ووعيها. ثالثا، الحياء. الحياء مادة مهمة في المرأة، وإذا كان الحياء في الرجال جميلا فهو في النساء أجمل. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: الحياء خير كله. والمرأة الحيية امرأة كريمة جدا. لكن كيف يعرف حياء الفتاة؟ يعرف من سلوكها في الحياة ومن علاقاتها مع من حولها، كما يعرف من نقاش الخاطب معها ومن حديثها مع أبيها وأمها أمامه. هذا ويعد ثوب المرأة ولباسها الذي اختارته لنفسها عنوانا عليها ومشعرا بما تكنه داخلها من حياء أو عدمه، وإن كان لا يدل دلالة كاملة على ذلك. وهنا نروي قصة لشاب أراد خطبة فتاة، فلما سأل عنها وجد المعطيات العامة مقبولة، فاتصل بأهلها واستأذنهم بالمجيء، فوافقوا. جاء الشاب وتكلم معها بوجود أبويها، فشعر عندما تكلمت معه أنها تحدث رجلا تعرفه أو صديقة لها. عاد الشاب إلى البيت وبدأ يدرس ويراجع الأمر، ثم شعر أنه بحاجة إلى الذهاب مرة أخرى إلى بيت أهلها، فاستأذن الأخ الأكبر في ذلك، فأجابه الأخ الأكبر بعد يومين أنه موافق هو وأبوه،
لكن أخته لن ترضى بقدومه إلا إذا ألبسها الخاتم. فذهب الشاب وسأل الدكتور محمد خير الشعال فقال: لا أنصحك بخطبة هذه الفتاة أبدا. قال: ولما؟ قال: الأب والأخ الأكبر موافقان، أما هي فغير موافقة إلا بشروطها، وكلامها هو الذي سينفذ في المسألة. فإن كانت لا تستحي من والدها والأخ الأكبر ولا تحترم كلمتهما، فهل تراها ستستحي منك وتحترم كلمتك غدا إذا تزوجتما؟ دعها فإنها لا تصلح لك. الحياء مادة مهمة في المرأة، لا خير في من فقدته. وإن مما يدعو إلى الأسى اليوم أن ترى بعض الفتيات يتكلمن مع الشباب الغرباء ويمشين معهم ويذهبن ويروحن، وإذا نظرت في هاتف إحداهن رأيت أسماء رجال غرباء، تسألها عن أحدهم فتقول: هذا زميلي في العمل، وتسألها عن آخر فتقول: صديقي في الجامعة، وتسألها عن الثالث فتقول: ابن الجيران يوصلني لبيتي ليحميني من الأغراب. فأي حياء لهذه الفتاة؟ لا ريب أنها لا تصلح زوجة ما دامت كذلك. رابعا، الطاعة. سبق وصف النبي صلى الله عليه وسلم للزوجة الصالحة بأنها مطيعة لأمر زوجها، والمرأة تطيع زوجها لأنه مدير البيت، والمدير يطاع، ولا يستقيم أمر جماعة من دون السمع والطاعة لرئيسها. لكن كيف تعرف طاعة الفتاة لزوجها قبل الزواج؟ الجواب: تعرف من طاعة أمها لأبيها، وطاعة أختها لزوجها، لأن الغالب أن البنت ابنة أمها وتلميذة أختها، وبالسؤال عنها يتضح حال البنت التابع لحالهما غالبا. ثم إن هذا الأمر قد يتضح في عدة مواقف أثناء الخطبة، فمثلا يتصل الشاب أو أمه بعائلة ما ويتفقان على موعد لرؤية الفتاة، وتكون المعطيات جيدة على العموم، لكن الشاب يلاحظ غياب الأب المادي والمعنوي عن المسألة، فالأم هي التي تنسق موعد القدوم، وهي التي تتصدر الحديث، وهي التي تتولى إبرام الأمور. وعندما يطلب الشاب الحديث مع والد الفتاة تجيبه الأم دون الرجوع إلى الأب. تقول الأم مثلا: المهر يا بني كذا، شروط قبولنا بك زوجا لابنتنا كذا. وهكذا كلما أراد الشاب أن يتكلم مع والد الفتاة أدارت الأم الأمور بعيدا عن الرجوع إلى الأب، ولعلها إن تكلم أسكتته. هذه أسرة لا ينصح بمصاهرتها، لأن الأم لا تطيع الأب، والغالب أن حال البنت غدا مع زوجها كحال أمها اليوم مع والدها، لأنها قدوتها، والعائلة المناسبة هي التي تكون الأم فيها مطيعة للأب وتبعا له. خامسا، الجمال. وما أدراك ما الجمال؟ واحد من مرغبات الزواج بالمرأة، لقوله صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة لأربع: لجمالها ولحسبها ومالها ولدينها، فعليك بذات الدين تربت يداك. من أراد أن يتزوج جميلة حسناء فليراعي مع جمالها ثلاثة أمور: الأول أن يكون جمالها لبيتها ولزوجها، وليس مبذولا لعامة الناس، للطريق ولأبناء الشارع وللجيران وللأصدقاء، لأنه إذا كان الأمر كذلك فسيقتله جمال هذه المرأة. الأمر الثاني ألا تكون مفتونة بجمالها، كأن ترى نفسها فوق الخلائق وأنها أفضل البنات وأنها من عرق خاص، فإن كانت كذلك فسوف تتكبر عليه. ولعل أكثر شيء يغيظ الرجل تكبر زوجته عليه. ذكر أن رجلا أعمى تزوج فاستغلت زوجته عماه، وكانت تقول له متكبرة عليه: لو كنت تبصر جمال وجهي ووجنتي، لو كنت تبصر جمال عيني وحاجبي، لو كنت تبصر تورد خدي. فلما كثر منها ذلك قال لها زوجها الأعمى: دعين منك يا امرأة، لو كنت كما تقولين ما تركك المبصرون لأعمى مثلي. الأمر الثالث أن يكون جمالها محفوظا بدينها، فالجمال في المرأة حسن، والأحسن منه أن يكون محفوظا بالدين مكللا بالعفة والستر. سادسا، الحسب، وهو شرف الآباء والأجداد، والشرف التقوى وسلامة الترابط الأسري. فمن أراد أن يتزوج فليتزوج امرأة من معدن نفيس معروف بالعفة والأدب، ومن أسرة مترابطة ومتعاونة، لأن المرء ابن بيئته سواء كان شابا أم فتاة. صحيح أنك نادرا ما تجد أسرة مستقيمة كلها من أولها لآخرها، لكن أقل الأمور أن تكون السمة العامة لهذه الأسرة الانضباط بالشرع والترابط والتعاون. ومن القصص التي يرويها الدكتور محمد خير الشعال أن شابا أراد أن يخطب فتاة فاستشاره في الأمر، فسأله عن إخوتها، فأجابه أنه لديها 7 أخوات وهي الثامنة والأخيرة. فسأله عن أزواجهن فقال:
ال7 مطلقات. فقال الدكتور: اترك هذا الأمر وامض فورا، أنجو بجلدك. فقال الشاب: أنا معجب بها كثيرا. فقال الدكتور: لا أنصحك بالزواج منها، فهذه المرأة تدربت على الطلاق بشكل ممتاز ولديها 7 دبلومات في هذا الاختصاص. صحيح أنه ربما تطلق المرأة لأن زوجها سيء، لكن إذا رأيت في أسرة واحدة 7 مطلقات فمن المؤكد أن المشكلة في هذه الأسرة لا في أصهارها. قال صلى الله عليه وسلم: الناس معادن كمعادن الفضة والذهب، فهناك معدن نفيس وغال وصاف ونقي من الشوائب، وهناك معدن وضيع مخلوط بالشوائب. ولا بد عند اختيار الأسرة أن تكون سمتها العامة الصلاح والشرف وسلامة البنية الأسرية. 7. النظافة. الإنسان السوي يحب النظافة ويبغض القذارة، ومن أكثر ما يزعج الزوج أن يرى بيته غير نظيف، أو يقدم إليه طعام لا يرى فيه آثار النظافة، أو يشتم من زوجته وأولاده رائحة غير محببة. ثم إن المرأة النظيفة تمنح الراحة النفسية للزوج والأولاد. وتعرف نظافة الفتاة عند خطبتها من نظافة بيت أهلها ونظافة ثوبها وبدنها. ولهذا ينصح أن تزور أم الشاب الفتاة المخطوبة في جلسة نسائية لتقترب هذه الأم من الفتاة فتشم ريحها وتنظر عراقيبها. فقد كان صلى الله عليه وسلم إذا أراد خطبة امرأة بعث أم سليم تنظر إليها فشمت أعطافها ونظرت إلى عراقيبها. 8. الحب. أجرت جامعة القاهرة دراسة عن الزواج المبني على الحب وحده والزواج المبني على غير ذلك، فتبين ما يلي: تنتهي 88% من حالات الزواج الذي يأتي بعد قصة حب بالطلاق. أما الزواج الذي سموه تقليديا فقد حقق 70% من حالات النجاح كما جاء في الدراسة، يعني أن كل 10 زواجات ينجح 7 منها مع أنها من دون حب. وتعليل استمرار الزواج مع كونه من دون حب قبله تحلي الزوجين بالالتزام بتعاليم الدين وطاعة الزوجة لزوجها وتخلقها بالحياة وتجملها بالنظافة والوعي والحسب والجمال. لذلك تستمر الحياة الزوجية، ومع استمرارها وديمومتها يتولد الحب والوداد. الحب الصادق يكون بعد الزواج، أما الحب الذي يكون قبله فهو كذب وخداع وهتك للأعراض غالبا، وعلى أحسن الاحتمالات فهو عواطف ومشاعر إن لم تزينها باقي الصفات التي ذكرناها في بداية هذا الفيديو فلا تصح أن تكون مسوغا لطلب الزواج. وأمثال هذه العواطف الجياشة والأفكار الخاطئة تصبها اليوم بعض القنوات الفضائية على قلوب شبابنا وبناتنا لتضرم فيها النار وتغرر بهم وبهن وتكاد تقضي على الأسر. ثم قل لي بربك، كيف يحب شاب فتاة قبل الزواج؟ أيخرج معها ويذهب في نزهات؟ أيدعوها إلى بيته؟ وبالمقابل كيف ستحبه الفتاة؟ هل ستذهب معه في لقاءات خاصة؟ أليس هذا محرما في شرعنا؟ الحب الصادق هو ما أراده الله تعالى بقوله: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، حيث إن هذه الآية توضح أن السكن والمودة والرحمة هما أساس الحياة الزوجية بين الرجل والمرأة، فبغياب المودة والرحمة بينهما ينهار الزواج. ثم إن الله تعالى قال مودة ولم يقل حبا، لأن بينهما فرقا، فالحب حالة عاطفية قلبية والمودة حالة سلوكية. مثلا تجد الزوجة تحب زوجها لكن لا تستيقظ باكرا لتفقد حاجات زوجها وإعداد فطوره قبل ذهابه للعمل مع أنها تحبه، وتجد الزوجة لا تريد التواصل مع أم زوجها ولا أن تأتي أمه إلى البيت مع أنها تحبه. هذا الحب لا يسمن ولا يغني من جوع، فلا بد أن يتحول الحب إلى سلوك وهو المودة، لتجد سعادتها في سعادته وتفعل ما يحب وتترك ما يكرهه إكراما له. فالمودة في الحالة الأولى تدفع الزوجة للاستيقاظ باكرا لترعى زوجها وتهيئ له ما يحتاج إليه قبل ذهابه للعمل. والحالة الثانية تدفع المودة الزوجة إلى إكرام أم زوجها والاحتفاء بها إكراما له. إذن فإن المودة سلوك نابع عن حب قلبي، وهي أكمل من مجرد الحب. هذه 8 إن شاء الله كفيلة لو راعيتها في بحثك بأن توفق لزوجة صالحة. بهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو. كان معكم أبو آدم، أحبكم في الله. سلام.